حادث محمد علوي المقتول في فندق وسط بسكرة، أوجه ندائي أولا للرئيس تبون، وثانيا للعدالة الجزائرية. راني دايرة فيها الثقة التامة تجيب لي حق ابني المقتول. ونوجه كلامي للشعب الجزائري، خاصة سكان بسكرة، باش يتضامنوا معنا باش نقضوا على هذا الفساد، ونطلب القصاص من العدالة الجزائرية. أنا أب علوي محمد الذي مات في النزل الذي هو في وسط مدينة بسكرة، ولي الثقة في السلطة الجزائرية وفي الرئيس تبون وجميع السلطات والعدالة الجزائرية أن تأتيني بحقوق ابني. السلام عليكم خاوتي خياتي، جينا اليوم نحكوا على قضية محمد علوي اللي قالوا طاح في l'hôtel تاع جمال بسكرة في بسكرة. هاي والله باه نكونوا واضحين نحكوا على هذه القضية بكل التفاصيل. المهم تم إيداع المدعو جمال بسكرة ومعاه واحد آخر، والمدعوة رانيا القطة اللي عندها دخل كبير داخل معهم، يعني عندها دخل في هذه القضية. ومازال واحد راه هارب اللي اسمه جمال اللي مسؤول على الكاميرات، يعني الكاميرات وين راهم؟ هنا توجد الخلل، اين هم الكاميرات؟ يعني اوتيل بقيمته وقع وكلش، اين هم الكاميرات؟ يعني السيد طاح من الفوق لقاوه عريان. عليكم خوتي، معنا أب المرحوم رحمة الله عليه، معنا الأخ طارق والشيخ، راح يعطوكم تفاصيل تاع هذه الحادثة، وبربي إن شاء الله هنا. تفضل خوتي، تفضل طارق. السلام عليكم، واش راكم خوتي؟ لاباس؟ نوصلوا هذه الرسالة برك. الأخرى أنا مش نقولوا للعالم كل بعد باش يسمع بها برك، على المرحوم هذا الله يرحمه، ادعوا له بالرحمة، ادعوا له والديه، صبروهم صبروهم ما يمشوا، مش يزيدوا عليها خاوتي. هذا نتاع les pages وتاع فيديوهات، مادام ما شفتوش حاجة بعينيكم ما تهزش حمالة الحطب برك، ما تهزش حمالة الحطب، ما تهزش حمالة الحطب. هاو بيو هنا معنا، دوك بيو يهدر لكم مش كاينش ما كانش، واللي راكم كنتوا تهدروا دوك نقول لكم بيو الكلمة اللي قال هذيك، سامحوني كلمة يعني، وانا مسلمين اخوتي، والله انا مسلمين اخي، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله. واو عمي. تفضل عمي فوزي، تفضل. تفضل عمي فوزي. لا. خاوتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ماذا بيا خاوتي تنحوا les pages وهذه الصور والهضرة هذه لولدي. السيد راهو توفى ما بقاش، وزيد انتم مش متحققين من الوفاة نتاعو، كيفاه توفى السيد هذا ما تعرف الا الدولة هي اللي على بالها، وربي سبحانه. وربي سبحانه هو الاول، والدولة هي اللي عندها التحقيق وعالمه بكلش، مازالت ما صرحتش هاي وتتابع في التحقيق. وانت ايها اللي راك تهضر على ولدي على المرحوم، مش شايف، كون جات شايف صح بعينك ومتيقن وكذا نقول لك، غير تهضر هكذاك. ما تهزش حمالة الحطب. ما تهزش حمالة الحطب. وزيد ثانيا الهضرة هذه راهي فيها الاثم، راهو كاين الرب وكاين ملائكة، الملائكة راهي تسجل في الاعمال. هذه هي، والدنيا هذه كما تدين وتدان. هذه هي. ونطلب منكم يعني تكفوا عن هذا الشيء هذا. نقصوا من جهة رب العالمين. نقصوا. وزيد السيد راهو توفى ما بقاش. ادعوا له بالرحمة. ادعوا له بالرحمة والمغفرة. وربي يهدينا ويهديكم. امين امين، امين لكم، ربي يهديكم. وهذه هي، والسلام عليكم. كثروا لهم من شكرا عمي الدعاء. فوزي. كثروا لهم من الدعاء. ربي يعطيكم الصبر ان شاء الله. هذه هي. شيخ كش ما تزيد كلمة؟ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إخواني، كلام طيب، كلمة لأخيك صدقة، كلمة طيبة لأخيك صدقة. يا إخواني، نشهد بهذا أخونا فوزي، أخونا في الله وأخونا في أن ولده شريف، إنسان شريف، إنسان ما شاء الله، خلق، حسن الخلق. نشهد له أنه حسن الخلق، أبوه إنسان حسن خلق ما شاء الله، ووالدته توفى رحمه الله، يرحمه الله إن شاء الله، إن شاء الله في الجنة. ان شاء الله. شهيد في الجنة، نشهده شهيدا في الجنة إن شاء الله. ان شاء الله. يا إخواني، تيقنوا بحسن الكلام وحسن المعلومة، لأن الكلمة غير ثابتة تحتسب خطيئة عند الله، وهذه تعتبر حرام عند الله، سيئة. يا إخواني، اتقوا الله، اتقوا الله. إن الطفل هذا إنسان بريء، نشهد أنه براءة من عند الله، وأنه نظيف إن شاء الله، روح في الجنة. ان شاء الله. ومتوفي، إنسان متوفي. خافوا الله يا ناس، قولوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. لأنه تخفيف لأب الطفل والأم، لأنهم إخواننا. كنا مسلمين. ما أصاب مصيبة وقالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. اتقوا الله يا إخواني، اتقوا الله في خلقه. ونطلب إن شاء الله من السلطات الأمنية أن تحقق في هذا الأمر، الجريمة هذه، ويثبت الحق إن شاء الله، يثبت الحق. ونطلب من السلطات الأمنية بإذن الله تعالى ننزل هذا الأوتيل أنه ما عادش تزيد تفتح بإذن الله. باذن الله. باذن الله ما عادش تزيد تفتح، لان هذا عاد يفسد الاخلاق نتاع اولادنا، كل اولادنا تاع وليه بسكره وما جاورها. نطلب من الله السلطات الامنية والرئيس الدولة ان يغلق هذا النزل هذا، يغلقوا تماما، ما عادش تزيد تفتح. والله يهدي ما يخلق. اللهم اهدنا من هديت وعافنا فيمن عافيت. امين يا رب. يا رب العالمين، اهدي اخواننا في هذا الكلام اللي لم يقولون فيه بلا ما يعلمون الحقيقة. استشيروا الاب الطفل، استشيروه وتنقلوا من عنده معلومة صحيحه، لان الكلام تاع البرة راه ما فيه حتى فايده يا اخواني. كلمة زيد كلمة تبقى بحر تاع كلمات غير لائقة. وشفنا الكلام اللي كان يقولون به غير لائق يا اخي. انسان متوفي نزودوا له بالرحمة، نزودوا له بالرحمة يا اخواني. رانا الدالة تاعنا راهي جاية، ما تدري نفس باي ارض تموت. ان الله علام الغيوب. الله يهدينا يا ربي، اللهم اهدنا واهدي المؤمنين يا ربي. وربي صبر خونا فوزي. ربي يصبره وصبر اهله. ويصبر اهله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونطلب انا من السلطات، ونطلب من الرئيس عمي تبون شو اللي لنا هذا l'hôtel هذا ينحيوه لنا، نحيه، ماناش محتاجين باش نديرو كيما ما نقدرش حتى باش نهضر عليه. انا واحد كيما هذا ما نجمش حتى باش نهضر عليه، ما شرفنيش حتى باش نهضر عليه. خاطر ما علواه من اللي دار هذا l'hôtel في بسكرة كانت عرس الجبال، دوكا ولات مش عرس الجبال. شيبة الجبال. شي عجب ولا شيبة الجبال. شي عجب يعني، شي عجب. هذه هي. وان شاء الله حنا نقولوا ربي يهدينا وربي يرحمه الملائكة وحقه عند ربي، وعندنا العدالة. وهاو بيون هنا واش قال لكم؟ قال لكم نقصوا عليه وربي يهديكم، او قال لكم واش قال لكم؟ ربي يهديكم. هذه هي بركة. امين. والسلام عليكم. وعليكم السلام.